السلام عليكم، كيف الحال والأحوال؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة. اليوم سوف نحضر خبز هش وسهل التحضير للفطور وكذلك لتحضير السندويشات، وكما العادة سوف نحضره خطوة بخطوة. ولكن قبل ما نبداو نتمنى ضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا خاصية الجرس، ولما لا لايك للفيديو وإلى مقادير الوصفة. ولتحضير الوصفة سوف نحتاج إلى 400 جرام من الدقيق، وإلى ملعقة صغيرة من الملح، كما سنحتاج إلى ملعقة كبيرة من خميرة الخبز، كما سنحتاج إلى ملعقة كبيرة من السكر، و300 ملل من الماء الدافئ، وسنحتاج كذلك إلى بذور الخشخاش أو أي بذور موجودة لديكم. والآن نمر إلى طريقة التحضير.
كانت هذه هي وصفة اليوم، نتمنى تكون نالت إعجابكم ونتمنى تجربوها وتبعتوا لي صورة على انستغرام القناة أو تكتبوا لي تعليق أسفل في التعليقات، وما تنساوش الاشتراك واللايك للفيديو إلى عجبكم. أما أنا نقول لكم شهية طيبة، ولا الملتقى مع فيديو جديد ووصفة جديدة دائما على قناتكم قناة مقلة. في أمان الله.